لا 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 أخ يا الله. طبعا هذا موال لشاب وصبية كانوا بيحبوا بعض. قام البنت خانته. شو بدنا نسوي؟ البنات كلهم هيك ما عدا الموجودات، يعني ما عدا الموجودات. عشان ما نفضح لي. قام شو قال له؟ لا تجيني وتعتذر، أنا ما أقبل لك أي عذر، يا خاين العشرة بحبي إلك وافيت وانت مشبعني غدر. لا تجيني لا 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 تجيني وتعتذر، أنا ما أقبل لك أي عذر، لأن بحبي إلك وافيت وانت مشبعني غدر. يا حرام وسط قلبي خبيتك، ومثل عيوني داريتك، يا خاين تغدر بيا ما ظنيت نادم لأن حبيتك. عيشتني بالوهم وخليتني ببحر الألم، يا ولي يا ظالم روح منك لرب الناس، الله ما يرضى الظلم. يلا ناخذ ري.